السلام عليكم، معكم رياض فيديو جديد بحلقة جديدة من ماينكرافت. اليوم بدنا نلعب ماينكرافت، واليوم منطقة ما بعمل سيرفرات بس مناطق. مين بيلعب ماينكرافت؟ اكتبوا لي بالكومنتات. انا صار لي طبعا من قبل بلعبها ماينكرافت، يمكن صار لي تقريبا بدي اوصل سنة او سنة الى شهر او شهرين، صار يعني قربت سنة او سنة. وهسه بدنا crafting table، stick، crafting stick، نصنع pickaxe. يلا عشان ننزل نكسر cobblestone يلا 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 ننزل. بدي اصنع shovel. يلا كسر cobblestone. كان بدنا أسلحة كاملات بدهن 9، والفرن 8. طيب يلا بس نجيب 9 لأن رد ننزل، رد ننزل ونجيب أخرى أخرى 8 و8 بعدين 9. هسه كم؟ 14 عندنا بكفي، 17 كمان مش 14. يلا هسه نصنع stick، بدنا stick، sword و axe، pickaxe و shovel. خلينا نصنع فرن بل كمان 8 فرن على القد بكفي. crafting و... لا هسه أنا اسمي ريان من فلسطين. و يلا هسه نكيف لافا كفو كويس. ملعبش كمبيوتر، بلعب على الايباد انا. يلا بدنا كيف كيف خرفان، تعالوا. ايوه بس على القد 2 بدنا اياهن. ها هاي كيف كأنه هناك كيف صح؟ كيف فحم جيب. سلام. طبعا لازم بدنا iron. يلا يا فحم يتكسر بال netherite، ما بتكسر الفحم، شو صعب من ال diamond. أنا اسمي ريان. إذا بدكم بنصحكم تعملوا server اسمه، مش server سيدي، اسمه اسمه اسم 1 1 2 3 4 5 6 7 8 1 0 و9 تحطوا. يلا مع السلامة. الفيديو عملته الفيديو هو 4 دقايق بس منزلكم دغري الفيديو هذا. يلا مع السلامة.